درسنا اليوم أيها الأصدقاء عن القائمة المطاطية الديناميكية الخاصة بالتحقق من الصحة. نحن نعرف أن التحقق من الصحة لها مجال. عندما نبرمج التحقق من الصحة يجب أن نعرف أن هذا المجال كيف يكون وكيف يبرمج ويحدد له المجال. لكن نحن الآن وضعنا هذه الدالة، هذه العلاقة ضمن خانة التحقق من الصحة. هذا هو الجدول الذي نحن نريده، الذي يحتوي على الأسماء، وهذه هي الخلية التي تحتوي على التحقق من الصحة. إنها قائمة لنرى ما تم تسجيله هنا في البيانات تحقق من الصحة. نرى أنه تم تسجيل عند اختيارنا القائمة، تم تسجيل هذا المجال. هذا المجال يقول أن أوفست من A2 القائمة كلها إلى من A2 للA12. فإذا نحن الآن مسؤولين أو نعرف كل الموجودات هنا. لنعطي مثالا، عندما نحن نحذف هذه الامتدادات نلاحظ أنه فقط بقي لدينا خيارين. فإذا يسهل على المستخدم أن لا تظهر المسطرة هنا ويأخذ إلى الأعلى أو إلى الأسفل، فقط الموجود تتبرمج على أساسه. فإذا إن هذه الدالة تقول أعطيني المجال الذي يحتوي فيه count if على أساس من A2 ل A12 مع حساب جميع البيانات، جميع المكتوب. فإذا النجمة وإشارة الاستفهام توحي أنني أريد جميع البيانات، وبذلك الأوفست يأخذ هذا الخيار والخيار الثاني وخيار واحد لكي يظهر لنا فقط البيانات التي هي تحتوي على أسماء. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة تعالج أيضا شبيه بالقائمة المنسدلة لكي نتحكم بها بشكل أفضل.